سي عزيز خويا، على سلامتك. الله يسلمك اخويا. الله شوية خويا عزيز. شنو وقع لك اخويا؟ شكون هذا اللي بغى يصفيها؟ هذا ولد خويا مهني المهدي. بغى يصفيها. بغى يصفيها ليا. جا عندك. حاولنا شنو وقع؟ جا عندك شي ناس. كنت ناعس، جا عندي. جا عندك. غفلني، جا عندي ناعس. ناعس تفيقني الدري اللي سخرته، اللي واحد الربح ربحته 41,000 ريال. عطيت للدري 1000 ريال مشى. شاف 40. شاف 40 حمر فيها. ماشي قال لي ها صافي شد ما حسيتش براسي، درت جي الفلوس في جيبي، قلت راه نتكل نعس، صافي شديت عليه. قلت لي واش خصك شي حاجة؟ قال لي ما خصني والو. تكيت نعس مع الشويه باه ما فهمتش راسي واش ضارب جوج فانيلات قرقوبي، ما فهمتش. ما هضر معاك ما والو؟ ما هضر معايا الجنويه ما حسيتش بالجنويه تا دار باه، فهمتيني؟ ونعست صافي، ما النعاس خو الموت، ما حسيتش به تا الدمايات ديالي مسرسبه وجرني من رجلي خطيرة. هي ديال غيبت فيها. ها هي شوف. محمد الخامس 8 الغرزات. ما ظنيتش. جرني من الدروج، ركبني من الدروج، ملي ضربني مكركبني من الدروج حتى قالوا لي الدراري صافي. خرجت لل chantier غادي وتنتمرمد، شدوا الدراري بانوا لي الدراري، دازني واحد السيد دار لي الفوطه باش ما يبقاش يسير مني الدم. الشقله تقريبا شي 200 ديال البشر. جا l'ambulance الوقاية المدينة جات، جوج بيلات عامرين، ما كلشي عامر، راه شرقوهم ليا. غيبت ديك الساعة ما حسيتش براسي وانا تنتسنى في l'ambulance حتى جات، غيبت. للسبيطار. كنتي مغيب. هو مغيب، راه بالسيف ما نغيب. داروا لي السيروم او ما داروا لي شوية السيروم، شوية هزوني direct 20 غوت. شتو ملي فيقت من تما شتو ضربت عليه وجرني من رجلي، جرني من رجلي حتى لتحت. غادي كيركبوك وانت فوق القبص داير القبص. صافي كون ما كنتش داير القبص ما غاديش يدير ليا بحال هكا. محني على قبل 40,000 ريال وعلى قبل محمد السادس. قال لي هذا اش تنستافدوا منه؟ قال لي اش تنستافدوا منه؟ بحالو قال لي تنستافدوا منه، هذا تيمشي لفرنسا يداوى. قلت لي انا راه تنستافد منه، انا راه تنستافد منه. ها؟ الحكمة اللي فيا تيتخلصني كل شهر ما عمرو يخيب بالرحمة ديال الله. هو مولاي الحسن ومولاي رشيد والحموشي والفرقة الوطنية والولاية، ما عمرو يخيبوا بالرحمة ديال الله، ما عمرو يخيبوا بالرحمة هاد الناس هادو. والطبه ما عمرو يخيبوا بالرحمة، الطبه تيتهلاو فيا ديال بصح. من l'ambulance محمد الخامس، من محمد الخامس 20 غشت. غيبتي. قالوا لي على سلامتك، دازت واحد 24 ساعة ما قالوا لي على سلامتك ملي بقيتي حي. جا الولاية ديال الامن تا هما. وهذا ولد الاخ ديالي، هذا ولد الاخ ديالي ملعق، شي 16 واحد شافينهم غادي ملعق، غادي مدردك. مدرك. البوليس قال لي كنتي تقول علينا تعيطوا علينا. باقي ما شدوش. خايف على راسي. خايف على راسي. ولكن الحموشي غياخذ لي حقي ومحمد السادس. دابا راه شفنا الامن جاو عندك الدائرة ديال 32، جاو عندك la PJ، les BAC، les BAC، كلشي جاب، كلشي تيقلبوا عليه. وهذا السيد باقي ما شدوش، ولكن الحموشي ومحمد السادس ومولاي الحسن هما اللي غياخذوا لي حقي. يمينا بالله هما اللي غياخذوا لي حقي. هاد الناس هادو والولاية هما اللي غياخذوا لي حقي يمينا بالله. انا تحكيت بالحقره، كون قال لي الفلوس نعطيهم ليه، نعطيهم ليه، ما عندي، فهمتيني، ماشي مشكل. والو هو الغرض بها هي الراية، باغي يحرقها. تحرقت لي، حرقتي الراية والملك، راه قلت لي غنضربك بالستيلو. انا ماشي نتعدى على كل، غنضربك بالستيلو، غنضربك بالستيلو. عرفتي تحرق لي الملك وتحرق لي الراية وتحرق لي مولاي الحسن وتحرق لي مولاي رشيد والحموشي، كاع التصاور ديالهم تحرقهم ليا. هادو تنموت عليهم، انا تنموت عليهم. حك طبة هما تنموت عليهم، حكم متهلين فيا مساكن ديما عاشقيني، ما عمرهم يخيبوا بالرحمة ديال الله. يمينا بالله ما عمرهم يخيبوا بالرحمة ديال الله. الناس. يمينا بالله وانا تنهضر معكم وعنقي ما تيتحل، عنقي تيتحل، تنهضر معكم وعنقي باك تيتحل بالخياطه. علاش محمد السادس تصويرت ولا ما شفتوش؟ ما يجينيش الناس. ومولاي الحسن ومولاي رشيد والحموشي. باقي نهار الخميس عندي العملية عندهم 20 غشت. قال لي نهار الخميس، قالوا لي غدا خصك دير certificat، قالوا لي 45 يوم ولا 50 يوم غادي لك فيها. قال لي دير ما يحيدوش لك الطبيب، قال لي ضرب غيذبحك. انت خايف على راسك، الناس البيبان كما قلنا لك مسدودين. انا ماشي من الناس ما خايف الله، انا نبقى حدا محمد السادس، نبقى نشوف فيه الا بغات تجي الموت تجي من عنده. انا نبقى نشوف هاد محمد السادس ومولاي الحسن ومولاي رشيد والحموشي، هذاك كلشي هو اللي بغيت. الا بغات تجي الموت هي تجي، حيت الراية حمراء والصحة مغربية ما عمرها تخيب بالرحمة ديال الله. هو علاش دار لك هادشي كامل؟ على قبل الفلوس، على قبل الفلوس وعلى قبل الراية حمراء. والملك قال لك راه يمشي يدوز فرنسا وتيجي، حنا اش غنستافدوا منه؟ واش فايت ديالك فايت؟ لا والو والو. ما انت مهلي فيه ومخليه ما يدير عليه، واش طماع واش مستعمل شي مخدرات؟ لا هو تيتعامل المخدرات داكشي فهمتيني، المخدرات تيتقرقب فهمتيني، يدير كلشي. دابا كيفاش تعاملوا معاك المعاملة ديال الامن؟ كيفاش تعاملوا معاك؟ والامن ولاية ما عمر يخيبوا بالرحمة ديال الله، والفرقة الوطنية ما عمرها تخيب بالرحمة ديال الله، والحموشي ما عمره يخيب بالرحمة ديال الله. هاد الناس هادو، ومحمد السادس ما عمره يخيب، ومولاي الحسن ومولاي رشيد ديال الله، والطبار تيجديرين عليا مساكن ديما تيداويوني. قال لي انت باين ولد الناس، تهلاو فيا مساكن ديال بصح. الله يجيبك الشفاء خويا عزيز. ما ظنيتيش ان اقرب المقربين ليك يدير بك هذا الحال؟ ما ظنيتش. ياك مهلي فيه، واخا مهلي فيه. هذا هو الحل ديالو، الحل ديالو هو باغي يحرق محمد السادس. هاد التصاور باغي يحرقهم ويحرق الراية. هذا هو اللي قلت لي لا حرقتهم انا غنضربك بالستيلو. انسان راه كان مريض، راه كاين فين يداوى، ولا ما كاينش المرض، راه ما كاين لا مريض، راه تيضحك على عباد الله. واش مريض غادي يدير لك فلوس؟ هو باغي الفلوس باش يمشي يتقدى المخدرات ويتقدى الفلوس ديال الناس. واش تبغي اللي يدير لك ديالك؟ راه كيف غدير لي انا دير واحد اخر؟ راه الله ما تيبغيش هادشي. اللي مريض راه عارف راسو اش يدير، راه تيمشي للسبيطار تيمشي ينعس فيه. والله يدير شي ديال الخير. راه بنادم راه تيعرف اش تيدير. دابا الضربة باقا ما قالوك مازال. باقا نهار الخميس غنمشي ندير العملية عندهم في 20 غشت. باقي والو. وبغيتي تشكر رجال الامن لانه رجال الامن الولاية ما عمرها تخيب. قلت لكم محمد السادس ومولاي الحسن ومولاي رشيد والحموشي والطبه la PJ ما عمرها تخيب بالرحمة ديال الله. حتى ديال ال cinquième جاو قبيلة تصنتوا ليا مساكن، جاو حتى لعندي تصنتوا ليا ساعة ونص، ساعة ونص، هما ساعة ونص. وشنو هي ساعة ونص؟ ساعة وما يتصنتوا ليا. الله يجيب لك الشفاء اخويا هذاك. ودابا انت خايف على راسك يجيك يعاود يدير شي حاجة اخرى. انا ماشي مشكل يجيني، انا باغي نموت. انا نبقى حدا محمد السادس ومولاي رشيد والحموشي، اللي بغى يقتلني يقتلني. انا يبقى ليا محمد السادس ما عمري يخيب بالرحمة ديال الله، وهو الحموشي ومولاي الحسن ومولاي رشيد ما عمري يخيبوا بالرحمة ديال الله، والولاية ديال الامن وال cinquième ما عمرها تخيب، والفرقة الوطنية ما عمرها تخيب. صحيح شوية. الله يديرك تا حيت العملية غتجيني نهار الخميس. انت عاد عرفتي علاش ملي تنهضر تتحل لي الخيوطه، تنتحل علاش؟ على قبل محمد السادس مسكين حقرني وبغى يدير لي رزقي. ماشي مشكل في رزقي، الفلوس راه واخا يدي واشي واخا يدي. محمد السادس ما تحرقيش ليا، بغيتي تحرق لي محمد السادس وتحرق لي مولاي رشيد ومولاي الحسن والحموشي والرايات، بحال قتلني. بغيت تحرق الراية وتحرق.